اقعد السمسم شباب. اهلا من قلب الزوراء. اليوم عندنا سفره وافطار عائلي في منطقة الزوراء. خليكم ويانا، راح تشاهدون اجواء تخبط. شباب، شو رايكم بهذا التمساح؟ هذا اليوم راح يصمت صمت. طبعا مو بس هاي، بعد اثنين. احنا عائلة يعني مفترسه، نحب ناكل اكل يعني غضب والله، ولا واحد ياكل بس بيك. حنين ابو علي هسه مستقر استقراره ومنها طحوش. الله. تذكرون هاي وين هاي؟ هيك اي الاجواء والله. مصطفى. اي والله الاجواء هاي. تذكر لما وين؟ لما بتركيا، لا. لا. بولزلا. ايه. بولزلا. لما هاي شوينا. شوينا تكه. لا. ولحم. اجنحة. اجنحة. اجنحة ولحم. اجنحة ولحم. يعني صدق اجواء كانت خرافية. ممطره ممتعة. ممطره ممتعه، بس هنا بالزوراء هماتين اجواء حلوة. هاي بحيرة قدامك وهاي شوايات وقعده حلوة وجايبين عائلة، مو وحدنا طبعا، شباب طبعا. مجتمع. شبابنا الله يساعدكم. اهلا. الله يحفظكم ان شاء الله شباب. لا ترتيب بالزيك. تذكرون شباب؟ بالسطح. بالسطح زجاجي إيه. طبعا الشوي راح يكمل الحمد لله والشكر. منتظرين الاذان. لا، الاجواء كلش حلوة، بعد نهار وعوائل من جميع المحافظات العراق ما شاء الله. ايدك يمه. حبيبي. تحضيرات الوالدة جايب ذهب بالمقبلات. هذا اللبن. يما جايبين ثم شيء. برياني هاي. تاكين على قولتك. هاي برياني هاي. برياني حلو، هذا البرياني الزين الاصيل، حلو حلو. تاكينه بي لو شنو ما ما بي؟ تودن اغراض هناك حتى ما بي تاكينه؟ قبقي قبقي قبقي. مو جحكي ياك. تاكينه ما بي؟ لا، هالمرة الحشويه تمه. لا والله. ها شباب، ايش سويتوا شباب؟ شنو الوجبة؟ والله الوضعية full. وضعية full؟ ما كملت شنو هو؟ ما بغى دقائق. دقائق؟ ان شاء الله. زهبوا المقبلات وزهبوا كله. التمة. كله لوز بالتين. لوز بالتين؟ كله لوز بالتين. ابو ضرغام. لا، ان شاء الله الامور طيبة، يعني رغم الاجواء كانت شوية ضجنا بالبداية لين شوية الشبشة، إيه. الشوايات. شوايات ايه. بس شاء الله لا، انت لا. شبوط مثل شبوط يسوقكم. ابو علاوي. منصتك الناشد احنا. ناشد هاي. هذا نريد. هذا نريد بالزوراء. هاي هاي. صدق نريد الناشد. الشوايه هيجي اها. يعني هالشوايات غلط يعني مو لا تقدر تشوي بيهن تكه. حلو. لا تقدر تشوي بيهن ما الا الشبكة تجيب لك وهاي. إيه، ما يعني يصير. مرات انت لازم تحسب حساب للمسافر او والله. للسائح. احنا اكثر يعني ما شيء عنده شبكة او شوايه، فلازم شوية تحسب له حساب. زين، العراقي هو اكثر شيء يحب من يطلع يشوي سمك. هو سمك. هاي مو مال سمك هاي الشوايه. والله ما اعرف، بس هسه انتم شرحوا لي هاي ماليش. مال شاي يا ابراهيم، هاي مال توم اند جيري هاي. هاي مال تخدير. الحمد لله والشكر، اذن وفطرنا طبعا بجقاره، منتظرين السمك ينشوي. ورحمة الله وبركاته. خلقنا اقعد السمك شباب. الحمد لله والشكر، اذن. انصحكم بالخس شباب، بما بعدنا الشباب جاي يشوون، بس انصحكم بالخس. هنا أنا خلينا الجدر التمن البرياني وحار دافي، بس لازم نحمية. سمجتين الحمد لله والشكر. هسه نروح نفطر فطره قوية، بس الثالثة جاي يسوون لي. همك شنو انت شباب؟ اهم شيء همك هو الاكل، تمام؟ إيه، نذوق هاي، بس نذوق هاي على مود يشوفونه. والله عاش ايدي ها ابو ضرغام، عاش ايدي مو فول فول. شنو ما تشتهون؟ ما تاكلون سريع عرفتونا وقمتوا. لا لا لا، شنو هاي صايرة دق ملاطم. أيوة. اللهم صل على محمد وال محمد. واحلى شاي جمر يخبل. انا ما احب الشكر هواي، قبل نص الخير. بس السوالف الحلوة الرمضانية نسولفها والقعده الزينة بهاي الجواء الطيبة، صح شوية قصة برد بس راح يدفينا الجمر والشاي. okay.